هذا اللي مفاتكم امبارح، طرت وحدي في الطيارة. باي باي تونس، واو، باي باي بحر، واو. بعد تفرجت في فيلم، اوكي، قعدت نبكي لين جا الليل. Vol طويلة، وبعد اخيب حاجة في الدنيا test كورونا المرة المليار. حيت and that's it، I'm ready. انا توا وصلت ومازالوا ما يعرفوش، هما موجودين تحت. هانيش نحاول نصورهم، لازم ما يشوفونيش. سيلفي والشباب خلفي. صباح الخير عليكم. رضا، جودي، est-ce que على بالكم باللي بعد عام اليوم غادي نبدل photo profil؟ صح، قبل ما نروحوا للستوريات تاع اليوم نوروكم الستوريات تاع البارح وشكون اللي جا عندنا. احنا نلعبوا في امان ربي، شكون اللي يجي عندنا من افراد سديم. ذاك ما مانيش مأمن دروك، انا مانيش مأمن. هكا عندك فهمتي باش يجي عندنا؟ رفكة. ريفكا جاب جودي وجاب بيكي صاحبي، ولا داير علينا حنايا. وراه ريفكا انت صاحبي. انا كيش وليت تعرف بيكي وجودي تجيبهم لنا انت surprise. يا خو، انا انسان عندي المعرفة. اسمع اسمع، الا جايب واحد اخر ولا يقول. ما نقدرش نقول لك والو، انا صيبهم. ما كاين واحد اخر. سديم ربعه. بعد المفاجاة اللي فاجاتنا بها بيكي جينا نلعبوا اللعبة تاعنا المفضلة، هي هذه trottinette، دائما في الليل ندوروا بها. اليوم جينا باش نعوموا، بما احنا ما عندناش الزهر فهمنا اليوم نعوموا مع بعض. عمتي بلا بينا. لحظة لحظة، على اساس تلوم فيا. تكلم فيه من الساعة 1، الساعة 2، الساعة شحال الساعة؟ 3. شحال الساعة؟ 5:30. لا، الوحدة بتوقيت الجزائر. بتوقيت. oui رضا، ça va رضا؟ ça va رضا؟ رضا تضحك تضحك رضا، نديرو فوتو؟ لا تضحك نديرو صورة؟ والله ودي صورة. حقتك هنا، اسمح لي اسمح لي ما شفتكش، اسمح لي يا والله ظلمتك. دخلوا ال profil تاعي وشوفوا كاين اخبار شباب. الخبر اللي جبتها لكم، واخيرا تبدلت photo profil تاعي. قول لي مبروك، قول لي مبروك. مبروك، اخيرا اخيرا. هذا هو اللي صورني. روحوا عندنا قولوا له واعرة واعرة بزاف، واعرة بزاف. الله يحفظك الله يحفظك. عبالك باللي انت هو اللي حققت لهم حلمهم، parce que حلمهم كان نبدل photo profil. تسمى انت دروك راك بطل قومي بالنسبة لهم. جودي، اوكي، قول لي علاش ال background تاع ال photo profil تاعي جاية زرقاء؟ طبعا عشان لوني مفضل الازرق، واللون الازرق يلفت النظر كذا حماس. لا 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 لا، في سبب درتها ثاني. زرقاء. أيوة. على خاطرش انا مو موثق، وهذه تعويض للتوثيق. الله لا تربحكم انستغرام. دروك انا بغيت ندير رايكم في ال photo profil، قولوا لي est-ce que عجبتكم ولا لا، ولا ما عجبتكمش عاودها ماشي مشكل. لا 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 لا، حلو والله، حلو والله، حلو والله، حلو والله، حلو مع مرة. ها عجبتكم photo profil، دروك شخص خاص new post. درت لكم خاطركم، ديروا لي خاطري فرد قعود جد بو new post، هذه اعلى عدد من اللايكات. هاكا نديروا خاطر بعضنا بعض. طلقت new post، طلقت new post، غايب على من حاضر. سي سي new post، سي new post، حرق بالراسه تاعك. سي شخص مهم في الحياة، طلق new post. Bon دروك جينا المول نلعبوا واحد اللعبة تاع المتاهة اللي كنا ندخلوا منها ونخرجوا منها. المتاهة هذه معمره مرايات، صدير هذاك رضا اللي تشوفوا فيه لو كان روح عندها direct ما كاش رضا. اوكي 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 اوكي. مراية ثاني. تجي ديك نيجان. جماعة دروك انا تودرت. Oui شوف فيا انا، شوف فيا وين راك؟ انا هنا. اي كيش؟ وين نعرف انا وين راني؟ ها زيد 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 هذا او فين بنتك؟ بنت بنتك من الهيد. باب تاع الخروج هذاك هو باب ديال الخروج، هو باب ديال الخروج. هو قربنا قربنا قربنا. Oui. اخيرا خرجنا من هذا الباب يا خويا، شحال قعدنا باش خرجنا. في هاد اللحظة دابا جينا باش نلعبوا. okay واجدين؟ في هاد اللحظة دابا غنبداو التحدي. 1 2 ايوا 3 وغادي هاي هاي. وحنا كنلعبوا جات واحد المفاجاة صدماتنا. انا ما غندويش، دخلي غير دخلي، تخبي عليا انك جاية لدبي. انا كنت وعدتكم في دبي خير من بلاش. شكون اللي خصو يجي؟ سامي. سامي في المغرب. سامي خصك تجي. ماكي شوف، تلاقيتي معايا في تركيا. ايوا. بالشعر الاسود، تلاقيتي معايا بالشعر الابيض، ماذا تفضلين؟ في سديم كان ابيض برشا، نص ابيض نص اسود. دابا شكون عجبك اكثر؟ هذا. نقطة تحتسب، شي عزبات قال لك ما عجبهمش. اخر مرة نتيقفك، قول لي شكون غتجيب مازال؟ شكون؟ عادي عادي لك جايبه غير قول نظرة. دوي نعسوه وإلا قلنا نا خلينا لك صديقتك هنا. جابونا لهاد البلاصة كيقول لك هذه لعبه ديال المرايات، كتدخل هنا كتدوخ وانا غير جاي معاهم. ladies first، good luck. اليمين ولا اليسار؟ سيرفي. اجي فين هارب؟ okay. لقيت خرج والله لقيت. ها هو الباب. ها لا بلاد. ها هو الباب، ها هو الباب. سير بيكي، ladies first. سير بيكي، سير بيكي، سير بيكي. رجعنا رجعنا رجعنا. خاصنا نمشيو بلاصة الخروج. هاي هاي صاحبنا ديال الدخول وصاحبنا ديال الخروج، يا بحال بحال. بغيت نعرف فين هي بيكي في هادو. يلا انا بيكي، انا بيكي. فين هي بيكي دابا؟ واش هي هادي ولا هادي ولا هادي؟ 3 2 1 stop. وبيكي الحقيقية هي. انا خرجت باش نشوف شكون هشام. هشام هشام، اول خروج، اول خروج. وقف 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 تما، وقف وقف، ما تحركش. لقينا الخروج الدراري. ما وقفش عند هشام. هشام فين بنت لك؟ فين بنت لك؟ بنت لك من لهي؟ باب تاع الخروج هذاك هو باب، ها هو باب ديال الخروج، ها هو باب ديال الخروج. ها خرجوا، واش خلينا داخلين؟ non non بلاتي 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 بلاتي، ها بلاتي تسنى. ها هو قرب له قرب له قرب له. Molly rocks in my green tea. Pussy boy can get out my way. I'll run up that jet before I run any phase. صباح الخير. صباح النور. الخير، صباح النور. اسمع رضا، اتحداك تسوي الحركة دي. شوف شو هي؟ شوف. نزلت post جديد. هشام روح شوف ال post، فجر امه بالله كان. سامي وين راح؟ في المغرب. وجوهكم قصدكم. والله فجعتني. ايش جابك هنا؟ ايش جابك؟ يا ولد عندك يا ولد، نقصد عندك، نقصد نقصد. شباب طبعا الشباب مفاجأة كبيرة، سديم شكله في season الرابع حيكون في دبي فجأة كده واحنا جالسين شوفوا من جانب. خلي اسامي بالخلطة. هذه اغرب مفاجاة ممكن تصير. بيكي جت على دبي وفاجاتنا. طبعا قبلها بيومين انا كنت جاي على دبي وفاجات الشباب، وبيكي كانت تصورنا من فوق بكل برود. فجاة بيكي قررت انها تنزل اخيرا وتفاجئنا face to face. شوفوا كيف كانت ردة فعل كبيرة يا والقلب يا جاب حيرة قلبي. شوفوا انا تعبت وانا واقف، وحسين كمان، وهشام بكل قلة ادب مرتاح وجالس على الكرسي يحسب نفسه مدير. الحين بروح اقوم من الكرسي بطريقة احترافية، اتعلم الطريقة.